كيفاش تطلع ال delivery rate من 30% حتى 60% في السوق ديال السعوديه. بما اننا دوزنا ال operation في السعوديه، فعندنا معلومات اللي ما كاينينش عند الجميع، وانا اليوم غنجي غنبارطاجيهم معاك في هذا ال reel. نبغيك تعرف انه في ليدز باونتي زدنا اكثر من 80 offer جديد، واي واحد كيفوت معنا 1000 طلبية في الشهر كيولي كيتخلص كل سيمانه. ودابا ندوز للمعقول. بغض النظر على شركة الشحن اللي انت خدام معاها، كاين واحد المعطيات بسيطة ما غتكونش رديتي معاهم البال وهما اللي كيخلقوا الفرق، الا وهي الموقع ديال المستودع ديالك. حنا كمثال في ليدز باونتي عندنا المستودع في المدينة المنوره. اي طلبية كيتم الشحن ديالها لجنوب المملكة غالبا ما كيتمش التسليم ديالها، والسبب انه باش تخرج الطلبيه من المدينة المنورة وتوصل لل warehouse اللي كاين في جنوب المملكة كتستغرق ما بين 5 ايام حتى ل 8 ايام، وهذا الشيء كيأثر سلبا على نسبه ديال التسليم. والحل اللي لقيناه هو واحد الحل اللي هو بسيط. عوض ما نبداو نخدموا في السعودية كامله، ولينا كنخدموا في المدينه، مكة المكرمه، جده، الرياض والطائف. هاد المناطق هادو فيهم قدره شرائية عالية، ودغيا كيتم شحن الطلبيه من المدينة لاي منطقة من هاد المناطق، وهذا الشيء اللي كيخلق الفرق في نسبه ديال التسليم وفي ال cash flow. وهاد المعلومات هادو ماشي شي معلومات اللي هما واو، ولكن واو. ودابا اجي ندوزو لفيسبوك ادز. باش ديرها فيسبوك ادز سهلة بزاف. كتهز هاد ال pin هذا وكتحطو في المناطق اللي قراب للمدينة اللي فيها ال warehouse بكل بساطه.